السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المهندس محمد حسونة، وهتكلم النهاردة إن شاء الله عن الفرق ما بين الديتونيشن والبري إجنيشن. إيه الديتونيشن وإيه البري إجنيشن؟ دول ظواهر بتحصل في المحرك الاحتراقي الداخلي نتيجة إن في جبهتين لهب في قلب غرفة الاحتراق، فنتيجة الجبهتين دولت فبيحصل موجات تصادمية بتعمل فايبريشن أو بتعمل نوكينج أو بتعمل هزة في قلب المحرك بتأثر على أدائه. ممكن البيستم يتكسر، ممكن الكرانك يحصل له حاجة، ممكن البيستم يدقر في قلب الشميز. طيب ايه الديتونيشن؟ الديتونيشن لما اتفقنا هو ظاهرة بتحصل داخل محرك الاحتراق الداخلي، ان في احتراق او في اجنيشن او في سيلف اجنيشن بيحصل داخل غرفة الاحتراق بعد الشرارة الطبيعية. يعني احنا عارفين ان المحرك عباره عن فور ستروكس، الفور ستروكس اول واحده فيهم عباره عن السحب، تاني واحده عباره عن الضغط، التالت عباره عن الباور. لما بنيجي نكبس علشان ننزل بالمكبس لتحت، احنا خلاص بنيجي من شوط السكشن بنخش نعمل كومبريست، بعد كده هيبقى في شوط الباور. هنا الشراره او السبارك بلاج بتطلع الشراره بتاعتها، فبيحصل احتراق او بيحصل جبهه لهب. بعديها بمفيش لحظات بتحصل سيلف اجنيشن تانية منها لنفسها داخل المحرك، فبيحصل من هنا موجه ومن هنا موجه لهب، فبيحصل تصادم ما بينهم، فالمحرك بيحصل فيه فايبريشن، فبيحصل فيه صوت عالي اللي هو النوكينج. دي الظاهره اللي بتحصل زي اللي بتحصل بالظبط في العربيات الجديده اللي تبع شيفروليت، اللي هي نيو كابتيفا، وساعات الاوبل بانواعه الجديد بيعملوا كده. حتى لو دخلتوا توكيل شيفروليت هتلاقيهم كلهم بيغيروا مواتير جديده. طيب الديتونيشن ده ايه السبب فيه ان هو يحصل ويعمل مشاكل؟ اول مشكله وكلنا عارفينها وهي مشكله البنزين، ان البنزين بيبقى لو اوكتان ريت، معدل الاوكتان بيبقى قليل جدا، فنتيجه ان هو قليل جدا بيحصل جبهتين لهب في قلب الغرفه. طب ايه الحاجه الثانيه؟ لما المحرك يبقى فيه اوفر هيتنج انجن، لما يكون درجه حراره المحرك عاليه زياده عن اللزوم، فبيحصل الايه؟ بيحصل الاشعال الذاتي بعد الشراره الثانيه على طول. تعال نشوف البري اجنيشن. ايه البري اجنيشن؟ البري اجنيشن ان في شراره او في جبهه لهب بتحصل قبل الشراره الطبيعيه. يبقى في الديتونيشن انا عندي شراره، الشراره دي بتتضرب عن طريق السبارك بلاج، بعدها على طول بيحصل شراره ثانيه او بيحصل انفجار ثاني. يبقى هنا عندي انفجارين، واحد طبيعي وبعد كده ثاني اب نورمال مش طبيعي. اما في البري اجنيشن بيحصل الاحتراق او بيحصل جبهه اللهب الاب نورمال اللي هي الغير طبيعيه اللي غير متوقعه، بعد كده تحصل الشراره الطبيعيه بتاعتنا، فتحصل برضو تصادم نتيجه جبهتين اللهب. طيب من ضمن الاسباب اللي احنا بنبقى متاكدين منها برضو، قال لك لما بيكون نسبه الوقود فقيره جدا، لما بيكون لين فيول. الحاجه الثانيه ودي الموضوع المهم قوي، ان بيحصل ان ممكن اجزاء من الكربون المتراكم داخل غرفه الحريق او المتراكم على الفالفز بتاعت الانتيك والاكزهوست انها ممكن تدخل غرفه الاحتراق، فتعمل البري اجنيشن قبل الاجنيشن الطبيعي، فبيحصل انفجار اب نورمال اللي هو غير طبيعي، وبعد كده الانفجار الطبيعي فبيحصل الهزه دي. الفيديو زي ما انتم شايفين قدامكم كده في فيديوهات او في صور بتوضح المشاكل اللي انا بتكلم عنها. اتمنى انكم تكونوا استفدتوا، وهي دي المشاكل اللي مخليه شيفروليت وخلت قبل كده مرسيدس انها كانت عايزه تسحب عربياتها من مصر، كان بسبب الديتونيشن والبري اجنيشن. شكرا وانتظرونا في فيديو جاي ان شاء الله.